السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. حضروا راسكم معايا، القصة مرعبة بزاف. قصتنا اليوم هي المخطوطه المشؤومه. في واحد الحي قديم في مدينة سلا كان كاين واحد الشاب سميتو يوسف، مولوع بالحوايج القديمة وكنوز التاريخ. كان كيدور في السويقات وكيقلب على اي حاجة غريبة عندها قيمه. نهار من الايام دخل لواحد الحانوت قديم باين عليه مهجور في حي الواد في مدينة سلا. الريحة ديال الرطوبة والضوء ضعيف، وكان الوقت واقف فيه. شاف واحد الشيخ كبر في السن، عينيه حمرين شويه، وقال ليه بصوت مبحوح: شنو كتقلب اولدي؟ يوسف جاوب: كنقلب على شي حاجة قديمة.